حبايبنا وزبايننا واهلا وسهلا فيكم. واليوم نحن وين؟ بقسم الملحمة معلم، وبدك هيك لحمه طرية وهنيه ما لك الا دار الكرم. صور لي معلم، صور لي يا عيني على الغرام ويا عيني. حبيبنا شوف عندنا هون اول شيء اللوحة الفنية، الريش الخروف الاسترالي معلم ال 246، لورق العنب معلم تحت المحاشي ولا اروع من هيك. وبلش شلون اقول لك حبيبنا، الكتف الاسترالي الطيارة حبيبنا، الفخذ الخروف الاسترالي. تعال هون معلم الغرام، هون شو بدها هاي معلم؟ بدها اكله منسف على الشوارب معلم. الموزات الخروف الاسترالي ولا اروع من هيك، الخروف الاسترالي معلم بدون عظم، المفروم الخروف معلم، لحمه الخروف للكباب الهندي للكفته شيء ولا اروع من هيك. بدك كفته متبله حبيبنا كمان موجودة معلم، الكفتة شيء غرام. الستيك الاسترالي حبيبنا شو هون؟ هون شوف معلم، لحمه طرية معلم مثل الفستق ما شاء الله. لحمه الستيك العجل الاسترالي، العجل الاسترالي بدون عظم موجود والمفروم موجود معلم. لحمه هنيه وطريه وين بتحصلوها؟ بدار الكرم. واهلا وسهلا بالجميع.